Et le moment شباب كامل في المسيرة تاع اليوم قدام السبيطار تاع تيزي وزو. غاشي هذا كاع اللي كنشوفوا فيه كاع راهم ساكتين، كاع silence ها. Par respect les malades. والله مازال بزاف شنو مازال. سكات سكات سكات. مازال مليون.